وديع جيلي وفقرات ستة. كثير رح خبرك نكت بايخة السنة. هيك انطلق الموسم الثاني من منا وجر. هو وصل للعالمية وأنا بعدني عم بركض لهلا. البرنامج صار أجمل، فقرات جديدة، جددنا كثير نحن. موسم مليء بالمفاجآت. عقبال العايزين يا رب. كيف تطلع منك العمى؟ وهيك رح تكون أجواء السهرة كل تنين. هالسنة غير شيء. منا وجر مع بيير رباط. chef d'œuvre هيدا. Wow. استثنائيا هالتنين الساعة 9:15 مباشرة على MTV.